يا صاروخ على العراق، جيت للدنيا بوقت حرب. سيريلاكي كان مزه والحليب احسه شرب، بيا كم تشوه خطه وحتى امي تحسني غلطه. فكرت حتى مني تخلص باب الجامع خله حطه، والمؤذن هم رفضني حطني بجامع اللي صفة، واللي صفة هم رفضني تالي القى نفسي بغرفه. فيها جيني قل لي غني واني اخجل بابا يسمع، بابا رافض ان اغني وهسه بنص قناة يرتع. بعد اغنيتي راح يرد. بس وخر بس وخر بس وخر فوق بعد ما تشرط. ايش فيها البلاد؟ والله انت ما شفتك وشفت اذا ما اعطت تسكت هاي الجواب. سكر سكر يا معود. شو يسوي؟ اها اقول لكم انا ما لي غرض اليوم تعزموني. شنو عادي نجحت؟ والله بابا نجحت تعزموني. طيب احنا ربع ما عاد اسوي لكم ستوته وتعزموني. ولا انا سويتها. إيه؟ هذا بربر قريب سويت لي. وقف يا معود. لا صلحها. انت وين تعزموني؟ بربر ماكو ربع انت. هذا ودور. هذا بس قوم. وقف يا معود وقف وقف. يا اخوي بس وقف وقف يا اخي. قايمة وصلها. قاعدني. بس وين تعزموني؟ وين تعزموني؟ وين؟ يا ولد دخلت تشتغل والله كريم. ايش اسوي والله؟ في البيت في البيت. لا شفت يلا. ما تمشي. لا شفتي ولدي. يا اخوي بس قوم مالك. شغل. ما دخلني. شغل. لا الشغل شو شغل؟ بابا شغل. شلون تغلق؟ تتعارك انت؟ يابا والله اتفق. ما شغل بعد ما شغل. ما شغل. شغل. شغل بابا شغل. انت تشتغل تنسى. يا اخي وقف وقف خل نشوف. ايش حسبالك؟ اليوم من المطعم عيالك ولا شغلته؟ اي والله. شو اسوي؟ يقول لك وقف يا معود. وقف وقف. وين؟ لا عليك انا اسويها. شغل. طفل. شغل. عمل شغله شنو السالفة؟ انت شغله ولا؟ بس انا قبل لا شغله تعزموني لا لا؟ عزمه تعزموني لا لا؟ روح اطلع روح روح اطلع. امشي امشي. تعزموني لا لا بابا تعزموني لا لا؟ ما اعزمك من امشي امشي. وانت ما تعزمني. وانت ما اطلع روح. وانت ما تعزمني. ولا وانت. روح.